انا عاوز اقول له ربنا معاك واتقي الله في الشعب المصري، الشعب الطيب، الشعب اللي جابك على الكرسي، الشعب المحترم اللي بيحب حاجه اسمها سيسي. غلبان ده يجيب منين ياكل منين ويشرب منين؟ اهم حاجه غلبان. ايه اللي تسيب غلبان وكل على اللي فوق؟ ما ينفعش. بس احنا عارفينه، بس خلي بالها من الغلابه بس. اللي ياخد باله من نفسه ومن الشعب ومن بلده وما يديش امان لحد. ياخد باله من نفس الغلابه. وياخد باله من البلد وربنا يعينه على البلد. تقي ربنا في شعبك وفي مصر. سيادة الرئيس واحنا في ظهرك. هقول له بص لنا بنظره كويسه وهتلاقينا احنا كلنا في ظهرك. هقول له ربنا يقويك، ربنا يولي مناصره. عشان نتقي الله في شعبه وفي ناسه واللي انتخبوه واللي حطوه جوه قلوبهم وحبوه، يتقي الله فيهم فيجعل الله له مخرجا.